السلام عليكم، اهلا بكم ومرحبا بكم معنا اليوم في قناة ايا اسيل تي في. نرحب بكامل مشتركات ومشاهدات قناة ايا اسيل تي في معايا اليوم في هذا la vidéo. نتمنى ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم كاملة بخير وكامله بالف صحة وعافيه ان شاء الله. اليوم باذن الله حبيت نشارك معكم مجموعة من المنتجات كانوا لحقوني من موقع بانجود. قبل هذا حبيت نقول لكم باللي حنايا درنا déjà هاد la vidéo هديه من قبل مع نفس الموقع اللي هو موقع بانجود، وحنايا هاد المنتجات هادوما نديروهم بغرض الاشهار. اذا الموقع اللي هنا يحدد لك هكا certain budget، يقول لك ما لازمش dépasser ويعطي لك هادوما المنتجات عليهم voilà. وحنايا هاد المرة هديه درنا هاد المنتجات، قصدي ما شغل خيرنا هاد المنتجات هادوما غير على جالكم نتوما احبابي في الله ومشتركات قناتي، لانه حبينا vraiment صح نطوروا من la qualité تاع l'image و les vidéos تاعنا، الاضاءة وكل حاجة. بصح وشنو demandينا هكا حوايج خفاف على حساب ال budget اللي عطاونا هما. alors حنايا واش demandينا لهنا؟ لانه يساعد très très bien باش حنايا نحطوا la cam تاعنا فيه ونصوروا لكم باذن الله. وهذه demandينا هاد les accessoires، نقصد هاد la cam هذه voilà هاي ليك، j'espère ان شاء الله تكون راهي واضحة، دوك نوريها لكم عن قرب. هذه هي la boîte تاعها، وهادوما les accessoires تاعها اللي يلحقوا مع la cam voilà. اذا دوك نوريهم لكم ان شاء الله عن قرب. وحبيت نقول لكم باللي voilà هاد المنتجات هادو راكم رايحين تلقاو ان شاء الله كامل الروابط تاعهم، وحتى الموقع تاع بانجود كامل تلقاو ان شاء الله الروابط لتحت في اسفل الفيديو. اذا لهنا باش تحبوا تعرفوا بزاف تاع les informations، نقصد وشنو هاد la cam هادية واسمها، النوعية تاعها، le prix تاعها، الجودة تاعها et cetera، راكم رايحين تلقاو كامل هاد المعلومات في la barre d'infos ان شاء الله. alors لهنا حبيت نقول لكم باللي هاد la cam هادية vraiment كانت يعني تجربه بزاف سيئه، لانه vraiment صح ما توفقناش رغم انه خيرناها parce que عجبتنا وحنايا حسينا صح باللي هاد la cam هذه زعما شابه وراهي رايحة صح تخدم لنا خدمة شابه. بصح وشنو كانت يعني vraiment catastrophe parce que ما حبيناهاش كامل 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 وما كانتش مساعدة. ودوك نقول لكم وعلاه. اذا نجوزوا على بركة الله نوريكم هاد les accessoires هادوما. هادو هما les accessoires اللي لحقونا. هاملك j'espère ان شاء الله تكونوا voilà كنت لاحظتوا فيهم. هاملك ودوكا نجوزو la cam. لهنا la cam لحقتنا في هديه تاني، c'est un accessoire voilà. هاي لك، وهذه la cam voilà. هاي لك la cam، هذه هي la caméra، نقربها لكم voilà. هاي لك دوك نحلها معاكم. هاي لك هذه هي la caméra. voilà malgré تشوفوها هكا شغل صغيرة وزعما شابه وكل حاجة، بصح صدقوني نعطيكم directement المصداقية ماشي كامل qualité. يعني نقصد باللي كانت يعني اكبر غلطه درناها انه حنايا درنا هاد la demande تاع هاد la cam هادية vraiment صح توخدنا فيها هذه هي. alors voilà كانت هذه هي la cam اللي لحقتنا، وكانوا هادو هما les accessoires تاع la caméra هادوما اللي كنوريكم منهم هكا. نوريكم دوكا هاد voilà دوك نحلو معكم. هدايا ما ندمناش عليه بصح وشنو la caméra ندمنا عليها vraiment صح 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 ندمنا عليها، كانت اسوء تجربه vraiment. alors voilà هذا هاوليك يجي في sachet كيما هكا، نقصد شنو شغل هذيك اللي يخبوا فيها، هاوليك الحافظة تاعها. ان شاء الله يكون واضح اللي يقولكم. وهذه لحقنا معاها voilà، هي يعني vraiment صح pratique voilà c'est utile. هاوليك لهنا يطوال كيما راكم تلاحظوا. بالنسبة للطول تاعو vraiment صح يعني عفسه بزاف شابه. هذا الحق يعني لقيناه vraiment صح عفسه شابه. بصح وشنو la caméra كيما قلت لكم عفسه عيانه بالبزاف. Alors احبابي في الله، كانوا هادو هما المنتجات تاعنا. Voilà، كيما راكم تلاحظوا يتحل ويتغلق لك. وهكا نكونوا لحقنا نهاية la vidéo. كانوا هادو هما المنتجات اللي لحقونا من موقع Banggood. كما قلت لكم جميع الروابط راكم رايحين تلقاوهم ان شاء الله في صندوق الوصف باش تحصلوا على معلومات اكثر باذن الله. لهنا حبيت ثاني نقول لكم باللي لهنا كنا demandينا ساعة واحدة اخرى، خويا هو اللي demandاها، بصح وشنو مازال ما لحقتناش. علاه؟ parce que هما في كل مرة يبعثوا لك هكا عفسه وشغل هادوك يطولوا بزاف. يبقى حنايا شغل لحقتنا هذه، زدنا سنينا et après زاد لحقتنا la caméra، ومن بعد حنايا décidينا باش نديروا لكم هاد la vidéo هادما. اذا احبابي في الله، كانت هذه هي اليوم la vidéo تاعنا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملة بخير، كامل مهنيين ومرتاحين ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر من تقديم ناريمان. تحياتي اليكم وسلام، في امان الله، سلام.